السلام عليكم. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه وعافيه. مرحبا بكم معايا من جديد ومرحبا بالناس اللي انضموا لينا. اليوم غناخذكم معايا في جوله في كيتايا، وفي هذا الفيديو غتعرفوا معايا على العروض اللي كاينه في لي كنبي اللي غتلقاو فيهم تشكيله كبيره وموديلات ولوينات زوينه بزاف. كاينين اللي بالجلد وكاين اللي بالثوب، وكذلك غتلقاو تخفيضات مهمه في لي كنبي اللي غتلقاوهم افيك دي رونجمون اللي ممكن تستغلوهم باش تربحوا مساحه وتنظموا فيهم بزاف ديال الحويجات بحال لي كوسان والاغطيه. تخفيضات كذلك غتلقاوها حتى في لي طابل مونجي، لي ميبلو تيفي، لي بيبيوتيك ولي طابلو باس. غتلقاو بزاف ديال التخفيضات اللي مهمه وافكار اللي راقيه ومميزه للديكور. ماشي بالضروره نكونوا باغيين نتقداو باش نتفرجوا في هذا النوع ديال لي فيديو، ولكن حتى الناس اللي كتبغي تعرف على الجديد في الاثاث وكذلك الذوق ديالها فيما يخص الديكور، وتاخذ افكار باش تنظم وتزين المنزل ديالها. مرحبا بكم كاملين في هذا الفيديو، ونتمنى ان الفيديو تنال الاعجاب ديالكم. ما بقى لي غير نودعكم ونخليكم تفرجوا حتى الاخر، ونتمنى انكم تستمتعوا. طبعا ما تنسوش الجيم والبارطاج مع الاصدقاء والاقارب ديالكم، والاشتراك بالنسبه للمشاهدين الجدد، ونتمنى لكم فرجه ممتعه.